بكم على قناتكم قناة الإخبارية التونسية في برنامج حديث المهن. مرة أخرى نلتقي معا للحديث حول مهنة من المهن التي تشهد اهتماما كبيرا بالبلاد التونسية، ألا وهي مهنة الخبير المحاسب. مهنة الخبير المحاسب هي مهنة الأرقام، مهنة القانون، مهنة المالية، مهنة المؤسسات والشركات، وإرساء ثقافة الشفافية المالية والحكم الرشيد. نلتقي اليوم من الباب الكبير مع السيد نبيل عبد اللطيف، رئيس الهيئة الوطنية للخبراء المحاسبين بالبلاد التونسية. مرحبا بك سيدي. مرحبا بكم، مرحبا بقناة الإخبارية. سيدي نبيل، ككل مهنة ندخلوا لها من الباب الكبير، ندخلوا لها مع رئيس الهيئة نتاعها باش نحكيو حول هذه المهنة، حاول نعرفوا بها المواطن التونسي المشاهد التونسي. فأول حاجة نجم نطلب منكم نشكركم على قبولكم الاستضافة تاعنا. فأول حاجة نبداو بها نحبوا نعرفوا تاريخ هذه المهنة، كتنجم تعطينا شوية فكرة. هو مهنة الخبراء المحاسبين تكونت قانونيا في سنة 1982، وتمت عملية إعداد امتحانات وجدول الأول وغيره في منتصف 1983. إذا نجم نقولوا 30 سنة من هالبداية النشاط الفعلي، وهو بالمناسبة إن شاء الله في شهر سبتمبر عن مؤتمر دولي. أولا دائبنا أنه نعمل مؤتمرات علمية معناها في مستوى عالمي، وفي نفس الوقت باش نحتفل ب 30 سنة. إذا المهنة هذه تعتبر فتية مقارنة بالمهن الأخرى في العالم، ولكن تعتبر بالنسبة منطقتنا القريبة والمناطق الإقليمية ننتمي لها، وأنه مهنة رغم معناها حداثة عهدها فما انجازات ممكن نحكيو فيهم اللي تبينوا انه مهنه ناشطه ومهنه معناها قدمت الكثير، رغم معناها انه الثقافه المحاسبيه وقع معناها تطويرها وارسائها على فترات متعدده، وكانت المهنه وراء ارساء الثقافه هذه. اذا في هذه 30 سنه معناها تاريخ المهنه كانت فيه بعض المحطات معناها نستعرض اهم المحطات خاصة في مستوى تقنينها. كان كما قلت صرت الذكر عام 82 ثم 83 ابتداء النشاط الفعلي، ثم عام 85 صار معناها فيما يخص كان فما تفرقة ما بين مراقب الحسابات والخبير المحاسب، فهذه أيضا كانت مرحلة هامة. وفي سنة 88 كان إعادة هيكلة هالقوانين اللي تنظم المهنة. كان قانون من 88 توا اما معناها مده نتاع ما يقارب 24 سنه. اليوم قانون هذا ولا فيه حاجات لازمها تطوير ومعناها تغيير لمواكبه معناها النسق الاقتصادي. فما نزيدوا نجموا نعطيو انه عمليه سنه 96 هو معناها تقنين نظام محاسبي للمؤسسات بالبلاد التونسيه، زاد حدث كان هام وصارت فيه معناها عديد معناها تقييمات. وممكن زاد فما مهنه شقيقه زاد وقع احداثها سنه 2002 هي مهنه المحاسبين، معناها المجمع الوطني للمحاسبين زاد سمى حدث اللي عنده معناها تاريخيا حدث فيه عديد التداعيات وعديد معناها الاعتبارات. لكن نزيد نعرفوا اكثر سي نبيل بالمهام نتاع الخبير المحاسب، معناتها شنو الدور اللي يقوم به. نعرفوا انه الخبير المحاسب هو بالاساس دوره معناتها متابعه حسابيات المؤسسه، حسابيات البنوك والشركات وغير ذلك. ولكن اذا المواطن العادي يقول له خبير محاسب، شنو المهام الحقيقيه والفعليه؟ هو معناها دور الخبير المحاسب خاصة لدى عموم المواطنين ماهوش واضح بدرجة كبيرة. نحاولوا أن نبسطوا العملية. هو أساسا هو إعداد المحاسبة. كل تاجر أو مؤسسة أو أي معناها ذات معنوية واللي عندها ضرورة أن تقدم
كشوفات حساباتها وقوائم ماليه، يلزمها تعد قوائم ماليه. هنالك شركات يكون عندها محاسب في وسطها هي تابعها يقوم باعداد المحاسبه، ولكن هنالك شركات ما عندهاش الامكانيه هذه، تلتجأ الى الخبير المحاسب والمحاسب ايضا لاعداد هذه القوائم والحسابات. ولكن السؤال اللي هو اهم، هل انواع الحسابات هذه صحيحه ام غلط؟ وهذا يجي اهم دور بالنسبه الذي اوكل الى الهيئه، هو دور مراقبه الحسابات، مراجعتها والتدقيق فيها. عاده مع الكلمه المعروفه اكثر اوديت، يعمل اوديت بتاع الحسابات. اذا المهمه هذه هي مهمه ذات قيمه عاليه للمختلف المتعاملين، لانه تعطي ثقه في دقه الحسابات هذه ونزاهتها. اذا هي هذه مهمه معناها كما نقولوا دور بوبليك، اللي تخلي وانه عديد الشروط الخبير المحاسب لازم يحترمها من الحياديه والاستقلاليه والنزاهه، وقبل كل هذايا هو الوعي والعلم والتكوين، باش يكون الامضاء نتاعو حول الموافقه على الحسابات او العكس، مش المصادقه رفضها، يكون مبني على معايير دوليه ومعايير محليه. هذايا فيما يخص اساسا الدور الاول اللي يعرفوا عموم ان شاء الله يزيدوا يعرفوه اليوم اكثر عموم المستمعين اليوم المتفرجين. فما مهام اخرى طبعا اللي هي مهام جديده ومستحدثه، كل ما يهم الحوكمه الرشيده معناها لا بون غوفرنانس، كل ما يهم كما نقولوا السيستم دانفورماسيون معناها وسائل معناها النظام الاعلام الداخلي والخارجي المعلوماتي. هذا مهم جدا للشركات، واليوم معناها ولا معناها حاجه اللي اختصينا فيها في معناها تصورها وفي معناها تركيزها. هنالك كل ما يهم معناها التحكيم والخبره العدليه ومعناها التصرف القضائي ومعناها كل ما هو فيما يخص الاجراءات والضبط الداخلي. اذا عاده باش نلخصوا جمله المهام هي مهام استشاريه وتدقيقيه في صالح الذات الاقتصاديه مع الشركات والتجار، لمحاوله انه التصرف نتاعهم يقع ترشيد، يقع الاحاطه به، ويقع التنبيه ومعناها التدخل بكل حزم في كل ما يمكن يكون تجاوز لجمله التراتيب الموجوده في المجال الاقتصادي. لكن يبدو سنقول انه بالنسبه لاهتمام الخبير المحاسب بالشركات فما حد ادنى يظل تاع راس المال الشركات اللي يجب ان تتوفر فيها هذه الشركات خبير محاسب. هو هناك شروط بالنسبه لمراقبه الحسابات، وهذه شروط موجوده في العالم، موجوده في تونس رغم فيها معناها لانها شروط جزافيه فورفيتير، يجي نقولوا اقل من رقم معاملات فلاني او اقل من راس مال، او حاليا ولات معناها زوز دو كريتير بارابور 3. هذا تحديدهم احنا عندنا فيه احترازات الحق، ولكن الفكره في حد ذاتها موجوده في العالمين، وانه الخبير المحاسب وجوده كمراقب حسابات او حتى في مهام اخرى يرتبط عاده بمؤسسات من حجم معين. وان شاء الله احنا في توجهنا معناها في المهنه نحاولوا بالعكس، لانه حتى نقولوا ان الشركات الاخرى اللي اقل معناها ارقام او حتى معناها الاشخاص الطبيعيين يحتاجوا معونتنا باش نرتقيوا بهم ان شاء الله للمستوى افضل في مستوى معناها التصرف نتاعهم ومعناها افصاح على المعلومات الماليه نتاعهم. إذا حكينا تو على المهام تاع الخبير المحاسب، أكيد أنه باش نحكيو على الدور اللي كنت تذكرنا فيه دور الخيال، هذا دور على المستوى الداخلي وعلى المستوى الوطني، لكن أكيد أنه بالنسبة للهيئة تاع الخبراء المحاسبين التونسية والخبراء المحاسبين بصفة عامة عندهم دور على المستوى الدولي كذلك، فكان نجموا نعرفوا عليه شوية. والله نقطة هامة، يعطيك صحة في السؤال، أنه نعاود نرجع رغم معناها حداثة عهد المهنة مقارنة بالمهن اللي عندنا